شجرة جذورها متجدر في الأعماق، هي مدينة نجمها ساطع فوق كل الأضواء. حال لسان في وصفها وإن وصفت، أرض الصالحين والمجاهدين بالحجة البيضاء. لم ترض يوما بالغزاة المحتلين والطغاة الطامعين في خيرها وأهلها من الشرفاء، كالمرأة التي حافظت عن نفسها في زمن الدئابة بعفة وما زالت عذراء. ليس فيها قلوع ولا حصون، مفتوحة الأبواب كالكريم الذي لا يغلق بابه، صاحب الخير والرجاء. والبياض وصف من أسمائها دليل على عفتها وحسن جمال الحسناء. نشرت ذراعها شمالا وجنوبا بعناق العاشق والمعشوق في بحر الهوى، وازدهر فيها البناء واتسعت اتساع القلب في الأحشاء. وعين تراقب كل مرتقب في نهار وسواد من الليل، فموت بغيدكم يا زمرة الأعداء. وساحلها من البحر إلى البحر يحكي لنا عن عروس في ليلة البدر تخطف لب العقلاء. ودخل الاستعمار يوما ليس محتلا ولكن حاميا للديار من شر، فكان الدواء والداء. فليس للضعيف إلا الشكر من ضعفه، فإن جار عليه الزمان يوما انحاز إلى الأقوياء. وإن اجتمع عليك جمع من السباع والضباع فاختر لنفسك الأسد مفترسا، خير من بدع آكل الجيفة من الجبناء. وامتدت أيادي الغدر يوما إلى رمز الأمة، فاعتصم بالله ولشعبه كان مخلصا ولم يخن العهد والوفاء. فخرج أهل المدينة بجمعهم يكبرون الله بتكبيرة المجد ولب النداء. وقاولوا المحتل المختل في فعله، وضربوا الأمثال في الشجاعة وكانوا من الشهداء. وخلدهم التاريخ بأسمائهم عناوين مكتوبة على شواعرنا بحروف من دماء. وأكرمها السلطان الحسن بن محمد بعز من عزه، فأصابها بسهم الخير وكان من العظماء. فبنى فيها مسجد الأكبر بعد الحرمين نصرة لدون الله، وكان عرشه على الماء. وأنجبت هذه المدينة أجيالا من المواهب والعقول والمفكرين والشعراء. وكانت لها اليد العليا وحصة الأسد من الأبطال وجميع الفنون، وناس الغوان من أهل الغناء. هي قلب المغرب الأقصى النابض بالخيئات، وملجأ لمن ضاقت به الدنيا كرما في العطاء. تسبح في فلكها جميع المدن كما تدور الكواكب حول الشمس في الفضاء. فإن كنت تسأل عن الاسم يقينا، فالاسم عنوانا من الله ونصيب من السماء. ففي العون معونة من الله، وأيادي البيضاء مبسوطة بالخير والعطاء. وفي العمل مع الجمع في الخيرات والإحسان تحدث الأسماء. فإن لها عينا تسحر كل مقيم، ولا مقام يحلو لي إلا في مدينة الدار البيضاء. هي مسقط رأسي ومنبت عيشي، ليس لي فيها سكن ولا عيش يوم كريم، ولكنها أمي وإن احترفت البغاء.